غيجاوب لي نورم دو سيكوريتي اللي كاينين دابا حاليا. دابا المرسيدس اللي كاينه ما تتجاوبش الظروف ديال لا سيكوريتي اللي كاينين حاليا. الوغ هاد لو لوجي حتى هو تعطي ان رابور كاليتي بري اونيك، ما كاينش احسن رابور كاليتي بري sur le marché d'abord. Le prix de vente, le financement et l'usage. Donc alors من ناحيه نتاع البيع ديالها والتموين ديالها من ناحيه ديال غولو كريدي اللي داكشي اللي دايرين والدعم ديالها وعاد لوزاج سا فو دير سيرفيس ابري فونت. l'entretien, la consommation ديال الغازوال. غولو فرنسا خدات جميع الاحتياطات ديالها باش الطاكسي الكبير ديال المغرب يكون غونو هما بحال داسيا لوغان بحال يكونوا بلاصين هما احسن من الاخرين. دابا باغ اكزومبل الكونسوماسيون ديال لوجي هي 4.7 4 لتر على 100 كيلومتر، والمرسيدس عنده 10 لتر 10 لتر او 100 الكونسوماسيون موين. دونك شوفوا شحال غتربحوا في لا كونسوماسيون ديال لو فييكول. ودابا هما داروا اون ايتود، لا رونو دارت اون ايتود وشافت بان لي سانديكا في المغرب عجبهم لوجي. دونك يا اون اديزيون لو لوجي، ولو لوجي راه مصنوع في طنجه. سي ان فييكول ماروكان مغربي، طوموبيله مغربيه واللي تصنعات في طنجه، وخصنا نكونوا زعما فرحانين بها. اون دوا اتر فيير باسكو سي ان فييكول فوالا مادين ماروكو صنعات في المغرب بالناس مغربيين، وخصنا نكونوا زعما خصنا نكونوا فيير في هاد الطوموبيل. الوغ là je vais vous présenter le produit. غنوري لكم اللوجي. الموتور ديالها هو 1 لتر 5 دي سي 85 شوفو 85 عاو فوالا 1.5 دي سي 1.5 6 الخيل. الفيرسيون هي ديزل امبيونس 7 ديال بلايص. كونسوماسيون عندك كما جو لي دي توتالور 4.7 لتر 4.7 وعندنا اون ايميسيون دو سي او 2 داكشي ديال لونفيرونمون. ليميسيون دو سي او 2 ديال البيئه فوالا 124 ما فيهاش بوليسيون، ما فيهاش لا بوليسيون، ما تدخنش. Les équipements principaux, l'airbag conducteur, passager, ceinture, la ceinture de sécurité 3 points, l'ABS, l'assistance au freinage d'urgence, la direction assistée, les projecteurs anti-brouillard, l'ordinateur de bord, l'ordinateur de bord, comme la consommation, l'entretien, cliquer ou عندكم radio d'office CD MP3 فيها، وعندك les vitres arrière ouvrantes pour les 3e places rangées. الوغ مفهوم هادشي اخوان؟ هادي زوبسيون هادشي كله. الوغ عندك ليرباغ نتاع الشيفور واللي حداه لي زيرباغ، لي سانتير دو سيكوريتي 3 بوين، عندك l'ABS الفران ABS، لاسيستونس او فريناج دورجونس فيها واحد لو سيستيم دو فريناج اون اورجونس تري طوموبيله فين خصها تفريني دان كو ماشي تبقى تفريني وتمشي بك، تتبايع الطوموبيل تديرها صافي. الوغ اي ديريكسيون اسيستي، فيها ديريكسيون اسيستي، فيها لي بروجيكتور تاع الضبابه، وفيها واحد لورديناتور دو بور تيقول لك يعطيك الكيلومتراج فوالا راديو سي دي ام بي 3، وفيها لي فيتر اريير اوفرونت. Voilà. Alors ensuite, les points forts de la logie, les عندها مزيان. Donc c'est les 7 places assises avec ceinture de sécurité. سلام. عندنا ثمن مزيان accessible pour le renouvellement du parc grand taxi. Donc عندنا taxi 7 بلايص والثمن ديالو مزيان مناسب. عندنا un moteur 1 لتر 5 معروف بسا روبوستيس والايكونومي ديال لا كونسوماسيون. دونك هو موتور معروف. راه جربناه في داسيا القديمه، في داسيا الجديده، في الدوستور، في السونديرو روبوست صحيح مزيان وتيطول ما تيتحلش. ما عمرنا حلينا شوميز بيستون وداكشي في داسيا. الوغ سي موتور مجرب وما تياكلش لا كونسوم، ما تياكلش الكاربيرون. الكرون تاكسي شحال غيربح في 5 سنين؟ العام الاول غيربح
86237 dirhams. حيت علاش عنده 80000 درهم ديال ديال الدعم، عنده ان gain في لا كونسوماسيون، يربح غير في لا كونسوماسيون 24309 درهم، على اساس اون موين ديال كيلومتراج اللي دار ديال 91250 درهم. ها هي مكتوبه هنايا سور 91250 كيلومتر بار في العام. تيدير الحاج شحال تيدير التاكسي في العام؟ شي 200000 كيلومتر، 100000 كيلومتر ياتيك. دونك داروا واحد ليتود بان لا كيلومتراج موين باركورو في العام هي 91250 كيلومتر. على هاد لا باز هادي افيك لو نوفو لوجي غتربح 24309 درهم ديال المازوت، غير المازوت. انسويت العام الاول لا سوبفونسيون ديال الدعم ديال 80000 لا سوبفونسيون، لو كو داشا تيقام 14472 درهم، وعندك ان اونتروتيان ديال 3600 درهم. Ça fait un bilan économique, donc un gain de 86237 dirhams, et les années d'après 6237 dirhams de gain chaque année. Vas-y, explique ça. الو العام الاول تيربح مول التاكسي اللي تيشري لوجي تيربح 8 مليون و600، وهذا العام الثاني تيولي تيربح 6237، العام الثالث 6200، العام الرابع 6200، العام الخامس 6200 درهم. هذا في الفرق نتاع لا كونسوماسيون و لو سيرفيس ابري فونت لي ريفيزيون. اليوم تكون 8 ولا 9 الخيل، 8 ولا 9 الخيل، ولوجي هي 6 الخيل، مرسيدس 10 الخيل. هادشي اللي كاين ياك؟ هادشي اللي كاين. كونسوماسيون داك اللي قلنا، دونك لوجي تتكونسومي 4 لتر 7 او 100، سانغيونغ تتكونسومي 7.8، تتكونسومي كثر حيت الموتور 3 زايده، حيت نورمال حيت الموتور كبير. المرسيدس هو اللي تياكل بزاف، تياكل 4 لتر زايده في المية. مرسيدس دوبل ديال لوجي. La puissance, on a 85 chevaux pour la Logi, on a 155 chevaux pour le Sangyong, on a 72 chevaux pour la Mercedes. 72 خيل pour la Mercedes, 85 خيل في اللوجي و 155 خيل في لا سانغيونغ. 7 بلايص لوجي، 7 بلايص سانغيونغ، 5 بلايص مرسيدس. اللي هو Mercedes فيها 72. Ouais, 72. 2,4 litres. Ouais, ils ont 30 ans les voitures. 30 عام سي نورمال. دابا تتكونسومي بزاف، الموتور كان كبير وماشي بويسون دابا. فوالا. الوغ هنايا عندنا الثمن، غنمشي سور ان اوتر الثمن. دونك طونوبيلا لوجي اور تاكس تتبقى ب 49900 درهم، 5 مليون. باغ كونتخ سانغيونغ تدير 151000 درهم، 15 مليون. الوغ كاين واحد القضيه كاين 10 المليون الفرق ما بين سانغيونغ وما بين لوجي. الوغ لا لونغور الطول تاع لوجي راه مهم بزاف بالنسبه للباركينغ وعلى الستاسيونمون، على بعض ما يوقفوا 20 تاكسي غيوقفوا، لي لوجي غيوقفوا يمكن 25 ولا 30 في ستاسيونمون هنا في سميتو. الوغ 4.5 الطول نتاع لوجي، هذيك الاخرى تدير 5.130، والمرسيدس 4.720. الطول نتاع لوجي هي الصغيره فيهم من ناحيه ديال الطول. الوغ دابا هذيك الطوموبيل عندها ابوبخي لي ميم زيكيبمون اللي عندنا حنايا. غتشوفوا لي زيكيبمون اللي كاينين في سانغيونغ هما لي زيكيبمون اللي حنايا تنعطيو اوسي. الا كاين هنايا فوايي لي جونط 16 بوس وعندهم لا كليماتيزاسيون اوتوماتيك بيزون كوتي باساجي كوتي كوندكتور، وعندكم ديسبوزيسيون دي سياج. سينون طونوبيلا تتبقى ب 151000 درهم اور تاكس. كاين الفرق ديال 10 المليون اور تاكس ما بين اللوجي وما بين هذا بوغ لي زوبسيون اللي زايده وموتور كبير عليه وتتكونسومي كثر.